السلام عليكم. فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا كوكيز كيجي مكرمل ولذيذ، المكونات بساطين ودغيا كيوجد. في المقادير كنحتاجو كاكاو حلو وفانيلا وحده ديال vanille، خماره، جوج بيضات، كاس سنيده، شوكولا حبيبات، و160 غرام ديال الزبدة حيوانيه. كناخدو القصريه، كنديرو فيها الزبده، كنزيدو عليها سنيده وكندلكوها مزيان بحال غادي نديرو صابلي، كندلكوها مزيان. بحال هكا. كنزيدو عليها رشه ديال الملح، vanille، كنزيدو الكاكاو، كنخلطوه مزيان، كندلكو سنيده حتى ينسجموا مع بعضياتهم مع الزبدة والكاكاو. كنزيدو جوج بيضات، نخلطوهم مزيان، عاد كنبقاو نضيفو الطحين، تقريبا رابعه ديال الدقيق اللي خدات ليا هاد العجينة ورابعه ديال الطحين، زلافه عامرة. كتبقى تزيد شوية بشوية وانت كتدخل داك العجينة في داك الطحين في العجينة، ونزيد واحد خمارة، كنخلطو مزيان حتى كيتجمع العجينة. تقريبا انا قدني داك الدقيق رابعه جاتني هي هذيك. صافي ملي كتجمع كنزيدو عليها حبيبات ديال الشكلاط، كنجمعوها مزيان، كنقسمو العجينة، نقسموها على 3، كنديرو 3 ديال الحرابل. ضروري ما كندخلوها للمجمد حتى كتشد راسها مزيان واحد ساعة المكانة تقريبا، عاد تقطعي. كنحربلو وكندخلو المجمد حتى كيشد راسو، عاد كنخرجوه وتنقطعوه. كنقطعوه ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش رقيق بزاف باش ما يتحركش لينا دغيا. كنستفوه في الطاوه وكنديروا العافية من التحت حتى كيطيب، كنقصوا ليه مزيان كيطيب على خاطرو، عاد كنشعلو ليه الفوق، كيجي بحال هكا محمر ومقرمل. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشاركوا في القناة. شكرا.